غادي نشوفوا دابا ليكسيتاسيون كومبوند لونغ ديريفاسيون. نشوفوا الشيما كاين لونغ ديريفاسيون كور ديريفاسيون، غنشوفوا الفرق بيناتهم. ناخذوا الشيما ديالنا ناخذ واحد الجينيراتريس، ناخذ هذه هي ليكسيتاسيون كومبوند لونغ ديريفاسيون. شنو كتعني لونغ ديريفاسيون؟ يعني ان لانديكتور باراليل كيكون باراليل مع لاندوي ومع لانديكتور سيري مع ار سي. فما تشوف ار اس كنهضر على لانديكتور سيري، ار بي كنهضر على لانديكتور باراليل وبيان لانديكتور شانج. لونغ ديريفاسيون لانديكتور شانج هو باراليل مع لاندوي ومع لانديكتور سيري بجوج في دقه واحده. هنايا غادي تكون عندي او بطبيعه الحال، هنايا غادي تكون عندي اي بريم، وهنايا بوتي اي، وهنايا كرون اي. نفس الثاني نفس الخدمه بالنسبه للشانج والسيري واللونغ ديريفاسيون والكور ديريفاسيون. خاصني نخدم الموتور باش نخلق فيهم داك لو فلي غيمانو، عاد نقلبهم جينيراتريس باش يخدموا. هذه بالنسبه للشيما الاولى. غادي ناخذ الشيما الثانيه اللي هي الشيما ايكيفالون. هاد لانديكتور سيري ما هو الا ريزيستونس، غادي نسميه ار اس اون سيري مع الريزيستونس ار كرون ار ديال لاندوي مع لو جينيراتور. وهذه حتى هي راه ما هي الا ريزيستونس ار باراليل ديال لانديكتور باراليل. وهنايا غتكون عندي لا شارج، هذه غتكون عندي او، هنايا غتكون هذه اي بريم، هذه اي صغيره، وهذه كرون اي. هنايا غادي تكون عندي او، هذه اي هابطه، هذه غتكون طالعه ار بي اي، هذه اي طالعه غتكون هذه هابطه ار اس اي بريم، هذه ار اي بريم. هادو هما لي شيت دو طونسيون و لي كورون اللي عندي. هذه بالنسبه للشيما ايكيفالون. غادي نشوفوا غنمسح هنايا باش نجبد لا فورس الكتروموتريس. الشيما حاولوا تاخذوها، وقفوا الفيديو وخذوها. غادي نشوف دابا الفورس الكتروموتريس. انا كنقلب على هاد او هاد، دونك غادي نخدم في هاد الماي هاد اللي فيها او ولاندوي ولانديكتور سيري ولا شارج. اش غادي تعطيني؟ غتعطيني بان او موان ار اي بريم موان ار اس اي بريم موان او ايكال ا زيرو. دونك او ايكال او بلس دوز او وهادو كاملين الجهه الاخرى، او بلس اي بريم فاكتور ديال ار بلس ار اس. ديما او كبر من او، علاش؟ حيت فونكسيونمون جينيراتور. هذه هي لا فورس الكتروموتريس ديالي في ليكسيتاسيون كومبوند لونغ ديريفاسيون. نتمنى تكون باينه وكلشي واضح. راه الواد ماي كنجبدها، الواد ماي هادو هابطين طالعه ويتا هي معاكسه، صافي غادي نجبدها. كنظن هنايا حتى هنا راه مفهومين. غادي نشوف دابا البيلون انرجيتيك وغادي نشوف لي غولاسيون وصافي وسالينا. راه كنحاول نبسط لكم باش يجيكم هادشي ساهل. نشوفوا البيلون انرجيتيك. ديما كيبقاو يتعاودوا لا بويسونس ابسوربي، لا بويسونس اوتيل، ولا بويسونس اللي غتحول لي هذيك الابسوربي اوتيل اللي هي بي او ام، وبيان لا بويسونس الكتريك توتال. ابسوربي كبر من بي او ام، بي او ام كبر من الاوتيل. لونغ ديريفاسيون عطيتها فقط انرجي ميكانيك، دونك غادي يكونوا عندي لي بي سي هنايا حدا البويسونس ابسوربي، حيت ابسوربي انرجي ميكانيك، دونك لي بي سي غيكونوا قدام. ديما ثاني البي سي هما البيرت ميكانيك بليس لي بيرت فيغ. هنايا شنو غادي يكون عندي؟ غيكون عندي بعدا في الاول بيرت جول
اند وي، وغادي يكون عندي بير جول اندكتور سيري، حيت عندي جوج ديال لي زاندكتور، عندي لاندكتور سيري ولاندكتور باراليل، وغيكون عندي بير جول اندكتور باراليل، بير جول اندكتور باراليل. هذا هو البيلون انرجيتيك اللي عندي. غادي نشوف كل حاجه بوحدها. قلنا لا بويسونس ابسوربي هي لا بويسونس ميكانيك اوتيل ديال الموتور اللي اونترينا ليا لا جينيراتريس. لا بويسونس الكترومغنيتيك ديما كنرجع للشيما، عندي هنا ريزيستونس ديال لاندكتور سيري ار اس، عندي ريزيستونس ديال لاندوي غرون ار، عندي لو جينيراتور هنايا، عندي ريزيستونس ار بي ديال لاندكتور باراليل، وعندي لا شارج. هذه هي الشيما ديالي. هنايا عندي اي بريم، هنايا عندي بوتي اي، وهنايا غرون اي. هذه غادي تكون ار اس اي بريم. شوف هادشي كنظن ما باينش ليكم مزيان، غادي نحاول نبينو ليكم. قلت لك غادي ناخذ الشيما، عندي ريزيستونس ديال لاندكتور سيري اون سيري مع لاندوي، وهنايا ار بي باراليل، هنايا لا شارج اي بريم بوتي اي غرون اي. هنايا غادي تكون عندي ار بي اي صغيره، هنايا غادي تكون عندي ار اس اي بريم، هنايا غادي تكون عندي ار اي بريم، وهنايا لا بي او ان. كنجي قلت لكم الجينيراتور اللي عطاني الفورس الكتروموتريس، وكنشوف الكورون اللي خارج منه اي بريم، يعني او اي بريم. لا بويسونس اوتيل كنشوف لا بويسونس فورني ا لا شارج. شنو مشى لا شارج؟ مشات لها واحد اي وهاد اي هادي، دونك كنضربهم في بعضياتهم اي فوا اي. دابا غندوز لي بيرت. نبدا بلي بيرت جول اند وي. كنشوف لا ريزيستونس ديال لاندوي مع الكورون اللي داخل ليها اللي هو اي بريم ار اي بريم او كاري. نشوف الريزيستونس، نبدا ببيرت جول اندكتور سيري حيت عندي جوج ديال لي زاندكتور. نشوف لا ريزيستونس ديالو مع الكورون اللي داخل ليها هي ار اس، والكورون اللي داخل ليها هو اي بريم او كاري. نشوف لا بيرت جول اندكتور باراليل، نشوف لا ريزيستونس ديال الاندكتور باراليل، الكورون اللي داخل ليها بوتي اي، دونك ار بي بوتي اي او كاري. هادو هما لي غولاسيون اللي عندي. وكيبقى ديما الروندمون هو اندستريال، هو الاوتيل على الابسوربي، وكيكون صغير من الروندمون الكتريك اللي هو بي او ان على الابسوربي. هادو هما اللي عندنا. والسي او ام والاوميغا راهم باينين ما كيتبدلوش، كيبقاو هما نيت. هذه بالنسبه للونغ ديريفاسيون. غندوزو دابا لكور ديريفاسيون.